We are the people of the Sahara. We have been living as refugees in this empty place for decades. All we want is to return to our homeland and be able to live in freedom and peace. My name is Najla, and I am a Saharawi. خلي المسؤولين يطحن يقولوا عنا طحن وشيبنا. حياتنا اليومية ما قبل الاستعمار لا حياة ناس الربيع والاعتماد بعد اللي علموا لنا والحية والله الحيرة. منين دخل المغاربة هرب الشعب الصحراوي كان من بدي هرب إلى كرهي. أنا من طلقت حاسبة طفيلة على ظهر وتساريتي كيفتها كل بلاد لحقوها بنبوها من نابالم والفسفور اللي محرم دوليا صبوها على أهل الصحراء. حقنا هون دي المنطقة الموت اللي فوقنا وعقابنا ما نحس عن هذا وطني يا غار نحس عنه عنا ضيوف. ولا يخدم معي أنا إلا أنا وحدي أحد كان بالغمارة ما تضايق أصدق يعني الصبح إن شاء الله لين نطحن ينطحن الزرع تعشى العائلة كاملة.